السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعلكم كده في فيديو جديد. نزلت السوق كده، بس انا كنت باجي ايه من بره تلاقيني احط كل حاجة على رخامة المطبخ دي. بس الوقت بقى سرقني بعد ما حطيت الحاجة، وقعدت رغيت بقى شوية واتكلمت شوية، ورحت وجيت في الشقة شوية. تمام، دي كوكو حبيبتي بتكلمني. المهم بقى ايه، قلت لا ابدا بقى ايه كده في الغدا على طول. هنقشر بطاطس، هنعملها بطريقه حلوه جدا. تحمير، بس هتعجبكم، جربوها هتعجبكم، هتعجب الولاد، حلوه قوي، تطلع لونها جميل. هنقشرها كده. دي اخر خلاص بطاطس من المشتريات اللي كانت معايا من السوق اللي فات. انا جبت بقى جديده. المهم ان البطاطس دي كانت بنقطه حمراء فيها طينه حلوه. جبت بقى انا النهارده رمليه وبنقطه حمراء، مش عارفه بقى ايه الفرق. انا هجرب يعني، وان شاء الله تطلع حلوه. تمام، عملنا كده البطاطس كده بالشكل الزجزاج ده. حلو قوي، هيعجبوا العيال. النهارده هم طلبوا اكل، كانوا عايزين يجيبوها من بره. بس طبعا لا، للاكل بره يعني صعب بصراحه، لانه بقى غالي جدا جدا. ومش عايزه اقول لكم في حاجه غلط في الاسعار. تمام، يلا اللهم ارحمنا يا رب. المهم يعني ان انا هعمله لهم بالطريقه اللي هم كانوا عايزينها. هم عايزين حواوشي اللي هو المصري، وفي نفس الوقت فيه ريحه الفحم. احنا هنعمله مشوي بالظبط كانه على الفحم. ان شاء الله يعجبكم. الطريقه سهله وبسيطه، وهنعمل حلبه معقوده او المفتقه حسب ما بتقول على كل بلد، يعني انتوا ساكنين فيها بتقولوا عليها ايه. حلوه جدا. انا بعد ما غسلت بقى البطاطس كده، حطيت كده عليها ميه ساقعه، وحطيت معلقتين من الملح، ويا دوبك الميه غطيتها. ربع كوبايه من الخل. معلقه كبيره كده مليانه من، يعني معلقه توابل مليانه كده من الكركم. هقلب بقى كده شويه وهسيبها بقى مع بعض. هيطلع طعمها حلو جدا لما تتقلى. تمام. هنا بقى معانا ايه، قد كميه اللحمه المفرومه اللي هعمل بيها الحواوشي. قدها بصل. بس انا هحط نص البصل، نصه احمر ونصه ابيض. ليه يا غدا؟ الاحمر هيسكره ويخليه جميل وطعمه زي العسل، والابيض هيبقى كده باين ان هو فيه بصل ومقرمش وحلو قوي. جربوا الطريقه دي هتعجبكم جدا. مقادير تاني، هتحطوا نفس كميه البصل، هي نفس كميه اللحمه، خصوصا في الحواوشي. بس هتحطوا كميه البصل نصها احمر ونصها ابيض، وشوفوا النتيجه هتعجبكم جدا. بصوا، بقول لكم ان الخضره دي من يوم الفسيخ، فاكرين؟ والله من العظيم من بقالها اسبوع بالظبط. انا يوم ما جبتها غسلتها ونقعتها في ميه وملح وخل وشطفتها كويس جدا وصفتها، ولفتها كده في فوطه، وحطيتها في كيس في التلاجة. من ساعتها ان شاء الله نعمل بيها ايه، محشي باذن الله. تمام، جبنا بقى الكبه بتاعتنا، هنضرب فيها البصل. إيه، انا بحبه يعني ايه، مش ناعم قوي مش خشن قوي. تمام، بيبقى حلو جدا في الحواوشي. ومعانا كده عودين من البقدونس، هنشيل العروش بتاعته، هنخلي يا دوبك الورق بس. هنضرب كده البصل ضربة حلوة يعني، بس انا بحبه ايه زي ما قلت لكم، كاني مقطعاه بايدي، مش مهري قوي يعني، مش مفروم قوي. تمام. ومعانا كده بقى طلعنا ايه، طلعنا كيس فلفل الوان من اللي انا كنت مجففاه معاكم. بصوا بينفع ازاي، سهل وبسيط. ان شاء الله نجيب ونعمل تاني مع بعض باذن الله. بس النهارده انا ما قدرتش اشيل بصراحه، ما يعني كنت في السوق ما صدقت ان انا اجي. هننزل كده البصل في الصينيه، وهنضرب ايه، بصوا هو متلج. تمام، هنحطه كده وهو متلج، وهنضربه مع الخضره. الالوان بتبقى جميله جدا، والخضره والفلفل بيدوا الحواوشي ريحه وطعم ملهمش حل. جربي الطريقه دي بجد هتعجبك جدا. هنضربها بقى برضو مع بعض كده. تمام، خلاص انا كده ظبطت الدنيا. هنحط بقى الخضار ده كله على البصل زي الفل. ما تنسونيش بقى في اللايك، حطي اللايك، حطي اللايك والله العظيم. لو حطيتي اللايك ربنا هيكرمك. حطي لي بقى لايك وشير وسبسكرايب للحياه احلى مع غاده. ولو انت لسه ما اشتركتيش، انزلي اشتركي معانا عشان تبقي ايه، احلى صاحبه الغيده. تمام. هنحط بقى كده معلقه صغيره من الثوم. ملح بقى كده حسب الرغبه. فلفل اسمر. 7 بهارات، هي دي مقاديرها بس. انا ليه دايما بستخدم ال7 بهارات دي؟ فيها كزبره، وفيها فلفل اسمر، وفيها ورق لورا، فيها حبان، فيها جوز الطيب، فيها كل حاجه. معلقتين كبار من النشا بيضايه. طب ليه النشا؟ عشان تمتص منها كل السوائل اللي فيها، وما تبلليش العيش وتخلوش طري. والبيضه هتخلي معاكي اللحمه كده زي تنفش كده اللحمه. تمام. هنا بقى حطيت اللحمه. انا قلتلك على المقادير بتاعت اللي انت هتعمليها. قد كمية البصل قد كمية اللحمة بالظبط، بس تحطي البصل نصه احمر ونصه ابيض. تمام. والفلفل بقى ايه، حاولي يعني تظبطي ايه الفلفل كده حسب ايه رغبتك في الفلفل. بصوا شكل، شايفين الالوان ولا الريحة ولا الطعم لما استوت؟ سبتها بقى في التلاجة شوية تاخد وتدي كده مع بعضها، تبقى حلوة وجميلة. طالبة نعمل المفتقة. تمام. معانا هنا كوباية وربع من الزيت زي الفل. هنحط عليهم ربع كيلو من السمسم الابيض.
الزيت يكون حلو يا جماعة. هنقلب كويس جدا. لما يخش على الاصفرار هحط كوباية من الدقيق. انا معاكم خطوة خطوة. بصوا لما ياخد كده اللون كده ذهبي كده حلو، بس متحرقش منك عشان ما يغلقيش طعم العسل. بصوا هفضل اقلب كده لحد ما ياخد كده لون ذهبي حلو، مش محروق، لون ذهبي حلو. طفيت لكم حتى الرينج لايت عشان اوريكم اللون. شايفين اللون؟ هو ده اللون اللي انا عايزاه. هنزل عليهم ب4 كيلو من العسل الاسود. تمام. كوباية وربع من الزيت، ربع كيلو من السمسم الابيض، كوباية من الدقيق، 4 كيلو من العسل. تمام. مقاديرها سهلة وبسيطة، وهي سهلة جدا. طلع طعمها حلو قوي زي الفل. شايفين لون السمسم بقى حلو ازاي؟ هقلب بقى كده لحد بس ما يغلي ايه شوية، مش كتير، يغلي بس كده يبقبق شوية. تمام. هنزل عليهم بربع كيلو من الحلبة المطحونة. الحلبة مطحونة، ما تكونش محوجة، حلبة مطحونة. هنزل عليهم بقيمة 10 جنيه مغيت. قولوا له هات ب10 جنيه مغيت. هقلب كويس جدا لحد بقى ما اسيبهم يغلوا مع بعض شوية واثار الحلبة والمغات يروحوا. اهي بص غليت كده. هنزل عليهم بعصرتين ليمونتين كبار، يعني ليمونتين كبار اكون عصراهم كده ومصفياهم ونازله عليهم. بلاش ملح ليمون، ليه؟ خليكي في الليمون، حاجات طبيعيه كده وتديكي نسبه كده من الحديد. شايفين بعد ما بردت؟ شايفين ده بيبقى قوامها لسه هتبرد اكتر. غليت بقى وطفيت عليها، سبتها لما تهدى وهبتدي اعبيها. شايفين كل لما بتبرد بتتقل ازاي؟ انا بوريكم اللي في الطبق. تمام. هبتدي بقى كده اعبيها في العلب بعد ما هديت شويه، بس هي لسه سخنه. شايفين بتطلع بخار ازاي؟ هي لما هتهدى لما تبرد هتتقل. انا ما ينفعش اسيبها تبرد في الحله، مش هعرف اعبيها في العلب. تمام. وانا بقول لكم كده وانا بعبيها اقول لكم تاني مقاديرها عشان انا قلت مقاديرها. كوبايه وربع من الزيت، ربع كيلو من السمسم الابيض، كوبايه دقيق، 4 كيلو من العسل، ربع كيلو حلبة مطحونة، ب10 جنيه مغات، ليمونتين يكونوا معصرين ومتصفيين. اهو بصوا بقول لكم انا عبيتها كلها الحمد لله. ودي علب صغيره جدا بقى لاي حد حبايب كده ياخد علبه، حد كده تبلي ريقه بعلبه، حد كده حبيبك تديله علبه. يا ربنا يا رب يخلي كل الحبايب يا رب كده، والف هنا وشفا. اللي هتروح له حاجه ولا هياكل حاجه. تعالوا بقى نعبي العيش. تمام. هوريها لكم كمان في اخر الفيديو وهي متعبيه في العلب. هجيبنا هنا العيش بقى طازه. لازم وانتي بتشتري العيش ده، العيش ده اللي هو برده، اللي هو تقريبا بجنيه وربع تقريبا او بجنيه ونص، مش فاكره. بصي جابته بكام. تمام. تقولوا انا عايزاه عيش حواوشي، بيبقى ليه تسويه معينه وطريقه معينه عشان ما يعني يفتح معاكي. هما بيعملوه، بس انت لازم لما تروحي تقولي له انا عايزه عيش حواوشي. انه عيش ده العيش اللي بيبقى منه ناشف بتاع العدس، فاهمين؟ والفته وكده. نبتدي بقى نعبي كده. لازم تفرديها تبقى مفروضة في الرغيف كله، ولا تخليه عالي ولا تخليه يعني ممسوح كده، لا، حاولي انك انت كده بايدك تظبطيه. شايفة كده؟ ما شاء الله حلو جدا. الف هنا وشفا، وكان طعمه جميل جدا. اكلة سهلة وبسيطة. وعايزة اقول لكم يعني الرغيف بره بالشيء الفلاني، لا ده من كمية بسيطة من اللحمة مع البصل مع الفلفل والثوم وشويه البهارات اللي حطيناهم. والله هتشوفي النتيجه في الاخر، والطعم كان تحفه تحفه بجد. يلا بقى بينا نروح ايه على النار كده. بصوا تعالوا بقى نحطه كده الطاسه على النار، والناحيه التانية هنحط الطاسه بتاعت الزيت عشان نقلي البطاطس. تمام. ازازه الزيت 700 جرام بقت ب35 جنيه. انا جايباها ب35 جنيه من فتح الله اللي في المنتزه. ويقول لك ليكي 3 بس، ما تاخديش اكتر من 3. الله المستعان. الله المستعان يا رب. اللهم اكفينا بحلالك عن حرامك واغنينا من فضلك عمن سواك يا رب العالمين. بصوا بقولكم ان انا مولعه حته فحمه عشان هنشوف هنعمل فيها ايه في الاخر. كنا مسخنين الطاسه، وبعد ما سخنت حطينا فيها كده معلقه صغيره من الزيت، ونزلنا بايه؟ نزلنا بالرغيف الحواوشي. وهنا كان الزيت قدح، نزلنا بالبطاطس. وانا كنت مشغله ايه طاسه الناحيه التانية عشان اعمل هنا وهنا عشان ما يبردش منك. تمام. ممكن تدخليه الفرن، بدخله الفرن عادي جدا. المره الجايه ان شاء الله لما اعمله هقولك بدخله الفرن ازاي. او ممكن اقولك دلوقتي بتمسحيه مسحه زيت وتحطيه في صينيه وبتدخليه في الفرن. تمام. على درجة حرارة كده ايه 200، وبتسيبيه هو بيحمر بيستوي بيبقى جميل. بس احنا حبيناه كده اكتر. تمام. حلو جدا جدا. كان طعمه جميل وما خدش مني والله اي وقت.
تمام زي الفل. هناخد كده بقى بصوا واحد ورا التاني كده لحد ما ما يخلص. تمام جربيه حلو جدا جدا. وزي ما قلت لك اهم حاجه وانت بتشتري العيش قولي له انا عايزاه هعمل بيه حواوشي اهو. بصوا ايد هنا وايد هنا وشغاله، واللهم لك الحمد يا رب كده. ربنا يا رب يعني يطعم كده كل جائع كده على وجه الارض ان شاء الله. بصوا تمام زي الفل. كل ما اطلع بين رغيف ورغيف بحط كده نقطه من الزيت، تمام، عشان خاطر يتحمر كده ويبقى حلو. اهم حاجه النار بتاعتك على الحواوشي تكون متوسطه. وادي البطاطس طلعت، شايفين بقى جمالها؟ حلوه جدا. جربوا الطريقه دي في البطاطس المحمره بجد هتبقى حلوه جدا وهتعجبكم. والكركم بيديها لون وطعم حلو جدا، والملح والخل بيظبطوها زي الفل. يلا بقى نرص الاكل بتاعنا. جبنا هنا السرفيز الكبير رصينا فيه الارغفه بتاعه الحواوشي، وحطينا كده البطاطس كده في النص. وخلاص اخر رغيف معانا اهو تمام بيتحمر. هنشيله بقى ونحط بقى الفحمه وهنغطي وكلي احلى حواوشي مشوي على الفحم ملهوش حل. والله جربوه بالطريقه دي هيعجبكم جدا. بصوا شايفين حلوه قوي ما شاء الله. نغطي بقى كده بسرعه. هجيب حتى الغطشه اللي كنت مغطيه بيها الطاسات هغطي بيها بسرعه عشان تدي ايوه كده تديكي كده طعم حلو. تعالي بقى خلاص هنا بعد ما الفحمه هديت تعالي بقى نقطع كده الحواوشي. شايفين جماله حتى لما غطيناه بقى طري كده وجميل، بس هو مازال برضو العيش مقرمش. نقطعه كده بالمقص عشان اوريكم جماله. شايفين من جوه السخونيه وجماله؟ بصوا ده كان طالع مظبوط على الشعره. جربيه هيعجبك جدا. الف هنا وشفا. وادي الحلبة المعقودة بعد ما عملناها. شايفين جمالها؟ ادي علبة، ادي 2 3 4 5 6 7 8 حوالي ربع كيلو كده او اقل من ربع كيلو. وادي كده علبتين كده 4 كبار. والف هنا وشفا. اتمنى الفيديو يكون عجبكم ومع السلامة.